هشيش ما شاء الله، كيجي رائع. الا تبعتوا هاد المقادير غادي يجيكم بسكوي روعه ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشارك معكم حلوة بالفرماج ان شاء الله، حلوة الفرماج ومفنده في الشوكولات ان شاء الله باذن الله. اللي وجدت في هذه الوصفة هذه غادي ندير واحد ربع ملعقة ديال الملح، واحد 250 غرام ديال الزبدة، واحد ال sachet ديال vanille sucre، واحد ال sachet ديال crème pâtissière. هي وغادي ندير في هاد هنا الفرماج، عندي 9 الفرماجات، غير دوك الفرميجات الصغيورين ماشي دوك اللي عامرين. هادو دابا غادي ان شاء الله نديرهم هنايا في هاد الخليط هدايا بهذا الشكل هكا. بسم الله. غادي دابا نبدا نخلط ان شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. بسم الله. دابا غادي نبدا نخلط. غادي بسم الله غادي ندير الدقيق، جوج كيسان ديال الدقيق. كنشكر بزاف الناس اللي انضموا عندي للقناة وتيديروا ال partage وتيديروا les abonnés وتيديروا ال j'aime، كنشكرهم بزاف بزاف. الكاس الثالث، دابا الكاس الرابع ها هو، يا ندير شوية بشوية. دابا الكاس الرابع ها هو، يا دابا غادي نبدا نخلط نجمع في العجينة. دابا ها هي العجينة، ها هي العجينة هزت ليا 4 الكيسان. هزت. دابا غادي نقسم العجين. غادي نبدا تنحربل فيها بحال القريشلات هكايا، نبقى كندير هاد الحريبلات بحال هكايا، ندير هاد الصبيعات هكا قياس واحد. ما يكونوش كبار ما يكونوش صغار، القياس. بحال هذا الشكل هكا. نبدا نستفهم في الطاوه. دابا ها واحد الطاوه ها هي. دابا غادي شعلت على الفران 150، شعلت عليه الفوق وتحت، وغادي نخليها طيب عيب بالمهل، طيب على خاطرها، ونخرجها ندير لها الشوكولا واللوز ونقدمها لكم ان شاء الله. دابا غادي نشد الشكلاط ان شاء الله وندوبو. ما غادي ندير فيه حتى شي حاجة، غنخليه هكا ندوبو صافي ونقد به. وجدت هنايا اللوز effilé، هنايا عندي الشوكولات، الشوكولات هكا رقيقه، وعندي ال feuilletine هذا قديتو ودرت ليه هكا، هرستو هرمشتو، تيجي زوين وريحته زوينة ما شاء الله. غادي نقدمو لكم، غادي ندير لكم واحد الفيديو عليه ان شاء الله باذن الله. وغادي ندوب واحد شوية ال chocolat noir حتى هو. دابا ها هو طاب، غادي نتسنى غير يبرد ونقدم ان شاء الله. دابا الشوكولاتة ها هو ذوبته، ما درت فيه حتى شي حاجة، شفتو هكايا. ندير عليه الشوكولا،. غنحط ندير ليه هك، المخاخه ديالو كنقاد فيه بحال هكايا بالشوكولا. ها هو ال chocolat noir، ريحتو ما شاء الله كتشهي. حتى هو خليته ما درت فيه حتى شي حاجة. ها هو غنبدا تنقاد فيه حتى هو بحال هكايا، بحال هكايا. ودابا غادي نقادو ندير ليها سميتو هاد ال feuilletine بحال هكا. نقادو بحال هاد الشكل هكا من الجناب. بحال هاد الشكل هكا، بحال هكايا. دابا غادي نقبض هذا اللي فيه هاد الشكلاط هذا، وغادي ندير ليه اللوز effilé، لوز effilé بهاد الشكل هكا، شكلاط بيض، وغادي ندير ليه هاد الشكلاط noir بحال هكايا، بحال هاد الشكل هكا. ودابا ها الشكل النهائي، ها هو البسكوي. درت ليه الشكلاط، ودرت ليه هذا درتو باللوز وسميتو ال feuilletine، فنتو في ال feuilletine ال chocolat. ما شاء الله كيجي رائع، ما شاء الله كيجي لذيذ، تيجي زوين ما شاء الله. ها هو تنقدمو لكم بالصحة والسلامة. ها نتوما هشيش ما شاء الله، هشيش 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 ما شاء الله. نتوما هشيش ما شاء الله كيجي رائع. الا تبعتوا هاد المقادير غادي يجيكم بسكوي روعه ما شاء الله تبارك الله. ها هو تنقدموا لكم بالصحة والسلامة. الى وصفه قادمة باذن الله.